لو حابين تشتروا ورد لازم تشوفوا الفيديو ده، لأن في فرق بين الورد الجوري والورد البلدي والورد البيبي روز أو الورد المقزم، فلازم تعرفوا الفرق بينهم، وعلى هذا الأساس تقدروا تحددوا النوع اللي هتشتروه. السلام عليكم ورحمة الله، بكل الخير يتجدد لقاءنا. معكم نشوى من قناتكم أسرار النبات والبيئة أكتيف وومن. كتير بيعتقدوا ان الورد البلدي هو الورد الجوري، وهو ايضا البيبي روز او الورد المقزم. طب بينا نتعرف على الفرق بينهم عشان لما نحب نشتري ورد معين نعرف شكله تفاصيله ونختار صح. واكيد هذه الورود بالوانها العديدة وروائحها الذكية شيء في قمة الروعة، لكن يبقى هناك اختلاف بينهما، لان كتير من الاوقات بنشتري ورود وبعد ما نرجع البيت نتفاجئ انها بدون رائحة، لان في اعتقادنا ان كل الورود لها رائحة ذكية. لذلك يجب معرفة الفرق بين الورود لنحدد النوع اللي حابين نشتريه، هل لرائحته الذكية ام لمنظره الجميل ام للاسنان معا. والان هنتعرف على الفروق اللي بين الورد البلدي والورد الجوري والورد البيبي روز. اولا من حيث الزراعة، فالورد البلدي والجوري بيتم زراعتهم بالبذرة او بالعقل، أما البيبي روز بيصعب الحصول على بذوره لكنه يزرع بالعقل مثل الورد البلدي والجوري. ثانيا الأشواك، الورد الجوري أشواكه أصغر من أشواك الورد البلدي اللي بتكون حادة وكبيرة في الحجم، أما البيبي روز فلا يوجد به أشواك، وأيضا الأوراق صغيرة وبراعمه متقاربة من بعضها. ثالثا مرات التزهير، بيختلف موعد تزهير الورد الجوري وعدد مرات تزهيره حسب نوعه، لأن ليه أكتر من نوع، من الورد الدمشقي، المحمدي، السلطاني، يمكنه أن يزهر أكثر من مرة في نفس العام. كذلك الورد البيبي روز يمكنه أن يزهر أكثر من مرة في العام. أما الوردة البلدي فهي وردة مصرية لقبت بملكة الزهور لأنها تزهر فقط في الربيع. رابعا هنتعرف على الفرق بينهم من حيث عمر الزهرة. زهرة الوردة البلدي أطول من عمر زهرة الورد الجوري. زهرة البيبي روز أطول عمرا من البلدي والجوري. بالنسبة لحجم البتلات، حجم بتلات الورد البلدي بيكون أكبر حجما من بتلات الجوري والبيبي روز. الورد الجوري بتلاته أكبر من البيبي روز. بتلات الورد البلدي متماسكة مع بعضها أكثر من الورد الجوري، وعدد بتلات الورد البيبي روز أكثر من الجوري والبلدي، وعدد بتلات الجوري أكثر من البلدي. رائحة الورد الجوري أقوى من الورد البلدي والبيبي روز، يعني البيبي روز والورد البلدي ملهمش ريحة، ورائحة الورد الجوري هي الأقوى والأجمل، لأن للأسف الورد البلدي أصبح عديم الرائحة التي كان مميزا به. حدث ذلك نتيجة عملية التطعيم التي تتم له عن طريق أصناف جديدة تجعل الوردة تزهر لفترة أطول، فقد فقد رائحته المميزة مقابل الحفاظ على طول عمر الزهرة وشكلها. وبعد ما عرفنا الفرق بين الورد البلدي والورد الجوري والبيبي روز او الورد المقزم، نقدر على هذا الاساس نحدد النوع اللي احنا حابينه. حابين نشتري ورود شكلها حلو، التلاتة شكلهم طبعا في منتهى الجمال والوانهم جميلة ومتناسقة. لو حابين نشتري حاجة فيها رائحة طبعا هو الورد الجوري بانواع مختلفة، لكن لو حابين نشتري حاجة من غير اشواك طبعا هيكون البيبي روز. دلوقتي هتشارك معاكم بعض الاسرار عن هذه الازهار. أول نقطة، لما نيجي نختار نوع ورد نختار الورد اللي بيحتوي على أشواك غزيرة، لأنه كلما زادت نسبة الأشواك زادت رائحة الورد ودرجة نفاذيته. تاني حاجة، مع انخفاض درجات الحرارة يجب تغطية عقل الورد الجوري بكيس بلاستيك، لأنها ما بتتحملش درجة الحرارة الأقل من 20 درجة مئوية. نقدر نزرع الورد الجوري طول العام، لكن أفضل أوقات زراعته في مصر والدول العربية ودول الخليج هو شهر فبراير ومارس. تالت نقطة، لو حابين ناخد عقلة ورد ونزرعها نختار العقلة اللي عمرها أكتر من سنة، ويكون سمكها من سنتي لسنتي ونص، وطولها من 15 ل20 سنتي، وتكون خضراء بها عصارة وليست يابسة، لأن طبعا العقلة اليابسة ما بتنجحش في الزراعة. دي كانت الفروق اللي بين الورد البلدي والورد الجوري والبيبي روز، وطبعا على هذا الأساس تقدروا تحددوا نوع الوردة اللي تقدروا تشتروها أو تقدروا تزرعوها. ودلوقتي هسيب لكم لقطات توضيحية توضح الفرق بين الثلاث أنواع من الورود، الورد البلدي والجوري والبيبي روز.
ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتدعوا لي دعوة كريمة مثلكم، وتدعوا لوالدي بالرحمة والمغفرة. وإلى أن نلتقي في فيديو آخر، أترككم في رعاية الله وأمنه، لكم مني كل التحية والاحترام. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله.